الاستقرار في القرآن إما أن تكون نصا وإما أن تكون ظاهرا، وعليه فقوله تعالى: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء هو ظاهر عند من يقول بأنه الأشهر، وهو ظاهر عند من يقول بأنه الحيض. وهكذا كل مرجح فإنه مستظهر، كل مرجح فإنه مستظهر، وهذا هو حقيقة الترجيح، فإن الترجيح استظهار وليس إبطالا، فإن الترجيح استظهار وليس إبطالا. ولهذا كان الفقهاء رحمهم الله المقتصدون يستعملون هذا اللفظ وهو لفظ الظهور، فيقولون ويظهر والأظهر ونحو ذلك، وهذا هو حقيقة الترجيح. أما أن الترجيح إبطال للمرجح فهذا غلط في مسائل الفروع، والترجيح إنما يقع في الفروع، وإنما يقع في الأصول الصواب والخطأ، وإنما يقع في الأصول الصواب والخطأ، فلا يقال بالأقوال المحدثة إنها مرجوحة، بل يقال باطلة أو غلط أو مخالفة أو بدعة أو نحو ذلك. إذا علمت هذا بان لك أن من قال من أهل الأصول كالموفق رحمه الله بأن الأسماء ثلاثة متجه على هذا الاعتبار، مع أنك لو أخذت بالتقسيم العقلي المجرد لقلت إنه ليس